السلام البنات، كنتمنى كلكم تكونوا مزيانين ان شاء الله يا ربي. طولت شحال هذه ما درت لا فيديو لا والو. ان شاء الله اليوم مشيت عند الجزار ولقيت الخرشف ودابا غنشريتو. لا بديت كنقي فيه، درت الماء والخل هنا والحامض باش ما يكحلش، وانا عندي اللحم غنديرو باللحم. ايوا صافي ديك الساعه ملي غنقي انا معكم ان شاء الله يا ربي. ايوا صافي دابا هو نقيتو، درتو الحامض والخل باش يبقى مزيان. ايوا دابا ان شاء الله انا غنوجد دابا المرقه ان شاء الله. بسم الله. صافي دابا انا غندير الزيت البلديه، غنضيف اللحم، صافي دابا غنضيف الملحه على حسب الذوق، الابزار، شكينجبير، الخرقوم، صافي دابا غنضيف البصله، نص بصله، درت غير نص بصله، وغنحط الثومه، صافي دابا البنات انا غندير الربيع كزبره معدنوس، صافي دابا البنات انا غندير دابا الشفرجل، صافي دابا انا نرمي دابا الخرشف بعد ما تقلى داكشي مزيان ودرت المرقه. صافي دابا الخرشف ديالنا طاب، مبقى لا والو ان شاء الله. صافي غنحطو ان شاء الله. صافي هذا هو الخرشف ديالنا، كيجي على هذا الشكل هذا، يجي زوين. نتمنى يعجبكم ان شاء الله.